في العيادات والقعدات المصرية مفيش سؤال بيتردد أكتر من يا دكتور أنا ضغطي طلع 130/80 كده أنا تمام ولا في مشكلة؟ الحقيقة إن الرقم ده ما بقاش مجرد قياس روتيني بنعديه في الصيدلية، ده بقى مؤشر استراتيجي بيحدد شكل حياتك الصحية في السنين الجاية. وعشان نفهم ليه الرقم ده تحديداً عامل قلق للأطباء في 2025 لازم نفهم لغة القلب اللي بيتكلم بيها بعيداً عن تعقيدات الكتب. ببساطة قلبك ده عبارة عن مضخة هيدروليكية بتشتغل بحركتين، انقباض وانبساط. تخيل معايا إن قلبك ده بالونة مليانة مية ومتوصلة بشبكة مواسير مرنة اللي هي الشرايين. لما تضغط على البالونة بقوة، المية بتندفع في المواسير بضغط عالي، وده هو الضغط الانقباضي، الرقم اللي فوق 130. ولما تسيب البالونة عشان ترتاح وتملى مية تاني، الضغط بيقل بس ما بيوصلش للصفر، بيفضل فيه حد أدنى بيحافظ على سريان الدم، وده هو الضغط الانبساطي، الرقم اللي تحت 80. المشكلة إن الطب الحديث ما بقاش بيعتبر السكوت على رقم 130/80 خيار آمن. العلم اكتشف من خلال دراسات على ملايين البشر إن المواسير دي بتبدأ تتأثر وتتعب بدري جدا، وده اللي خلى كبار أطباء العالم يدخلوا في خناقة علمية محترمة عشان يعيدوا تعريف منطقة الخطر. التصنيفات الطبية لضغط الدم اتغيرت لأن الأبحاث أثبتت أن التلف المجهري للأوعية الدموية بيبدأ في مراحل أبكر بكتير مما كنا نتخيل، وده خلى المدارس الطبية الكبيرة تنقسم في رؤيتها لمدرستين: المدرسة الأمريكية واللي منهجها التدخل الاستباقي. الأمريكان في تحديثاتهم 2017-2025 قرروا يكونوا صارمين جدا، فلسفتهم هي حل المشكلة وهي صغيرة. بالنسبة لهم أي حد ضغطه وصل 130/80 هو مريض رسمي ومصنف تحت المرحلة الأولى من ارتفاع ضغط الدم Stage 1 Hypertension. الهدف هنا هو إجبارك وإجبار الطبيب على التحرك قبل ما الشرايين تتصلب. المدرسة الأوروبية ودي منهجها البساطة الحذرة. الأوروبيين كانوا متحفظين لسنوات، لكن في 2024 حصل تحول جذري. لغوا التعقيدات القديمة واعتمدوا تصنيفاً جديداً وضع قراءة 130/80 بوضوح تحت فئة الضغط المرتفع Elevated BP، بل إنهم نزلوا بسقف الضغط غير المرتفع لحد أقل من 120/70، وده معناه إن 80 الرقم اللي تحت ما بقتش هي المعيار المثالي زي زمان. الاختلاف ده بيهدف في النهاية لحماية أوعية المريض. معرفتك أنك في منطقة مرتفعة وانت عند 130/80 بيديك فرصة ذهبية للنجاة قبل أن يتحول الأمر لمرض مزمن يصعب السيطرة عليه. الخطر الحقيقي في الضغط إنه قاتل صامت، فممكن ضغطك يكون 130/80 وإنت مش حاسس بصداع ولا دوخة، وده خدعة فسيولوجية كبيرة. الشرايين من الداخل متبطنة بطبقة رقيقة وحساسة جدا اسمها البطانة الغشائية اندوثيليوم، ودي نقدر نوصفها بأنها البطانة الرقيقة اللي شايلة الشرايين على كفوف الراحة. الضغط المستمر حتى لو بسيط زي 130/80 بيعمل خدوش مجهرية في البطانة دي، ومع الوقت الجسم بيحاول يصلح الخدوش دي بترسيب كوليسترول ودهون، فتبدأ الشرايين تضيق وتتصلب، وده بيعرف بتصلب الشرايين. التدمير البطيء ده بيضرب أجهزة الجسم كالتالي: أولاً القلب بيضطر يضخ الدم ضد مقاومة عالية نتيجة ضيق الشرايين، فالعضلة مع الوقت تتعب وتتضخم وبالتالي تفقد مرونتها وتدخل في فشل عضلة القلب. ثانياً الدماغ، الضغط بيأثر على الشعيرات الدقيقة ويدمرها، وده مش بس بيعمل سكتات، ده بيؤدي لحاجة اسمها الخرف الوعائي، وتخيل معايا كأنها نقط مية بتنقط على الذاكرة بتبوظها بالراحة. ثالثاً الكلى، هي عبارة عن فلاتر سموم حساسة جداً، الضغط بيمزق الشعيرات دي، وده بيوديك في سكة اللي يروح ما يرجعش، لأنه يؤدي لمرض الكلى المزمن. رابعاً شبكية العين، مع الوقت تضيق الشعيرات الضعيفة في العين مما يهدد البصر بمرور الوقت. إهمال 130/80 النهاردة هو تنازل عن حياة صحية بكرة، فالوقاية هي استثمار طويل الأمد في صحتك.
في مصر عندنا عادات هي البيئة الخصبة للضغط المرتفع. النظام الغذائي الشعبي غني بقنابل ضغط موقوتة، وعلى رأسها الملح اللي بيسحب المية جوه العروق ويرفع الضغط بقوة. الأكل المصري زي اللانشون والبسطرمة واللحوم المصنعة دي مش بس دهون، دي مواد مشبعة بأملاح ونترات اللي بتدمر الشرايين فوراً. الكرش فيه ارتباط وثيق بين زيادة محيط الخصر وارتفاع الضغط، وحاجات تانية كتير زي السكر برضه، وده اللي أثبتته الدراسات ومعروف في الطب بمتلازمة الأيض. ظاهرة البلطو الأبيض، معروف إن التوتر في العيادة ممكن يرفع الضغط بشكل مضلل جدا، وده اسمه وايت كوت هايبرتنشن. وكمثال عن ده سجلت دراسات إن طلاب الطب وقت الامتحانات الشفوية الصعبة ضغطهم وصل ل 240 على 140 من مجرد التوتر، ورجع طبيعي بعدها. لذا التشخيص لا يعتمد أبداً على قراءة واحدة عابرة. هوس الساعات الذكية، جمعية القلب الأمريكية حذرت من الاعتماد على الساعات في تشخيص الضغط لأن دقتها غير كافية للقرارات الطبية. الطب الحديث بيعتمد دلوقتي على فكرة الطب الشخصي، يعني كل قرار في العلاج يعتمد على ظروف الشخص نفسه، وده بيتعمل بالاعتماد على معادلة مخاطر مش رقم واحد. في المرحلة الأولى من 3 ل 6 شهور بنعتمد على تعديل نمط الحياة، وده عن طريق رياضة منتظمة حوالي 150 دقيقة أسبوعياً بتشمل المشي وتمارين المقاومة اللي كفاية إنه تغير مستوى ضغطك بصورة جذرية. تقليل الوزن خصوصاً في منطقة البطن، لأن دي أسوأ منطقة مرتبطة بأمراض كتير زي ما قلنا قبل كده. إنك تقف تماماً عن التدخين بالإضافة للفيب، لأنه بيدمر مرونة البطانة الشريانية. في المرحلة الثانية بنعتمد على التقييم الرقمي والدواء. لو الضغط فضل 130 على 80 بنحسب خطورتك بمعادلات مثل بريفنت أو سكور 2 المعتمدة من منظمات الضغط العالمية، ولو الخطر زاد عن 7.5% أو 10% بنبدأ الدواء فوراً. العلاج الموصي بيه حالياً هو الحبة الواحدة المركبة، دوايين في حبة واحدة، عشان نمنع عدم انتظام الشخص على الدواء أو نسيطر على الضغط بسرعة. في أدوية الحديثة دخلت زي أدوية السكر المتطورة مثل SGLT2 inhibitors، ودي عندها قدرة حماية للقلب والكلى، ومنبهات GLP1 بتساعد على النزول في الوزن، وده عوامل حماية جبارة لمرضى الضغط. في حالات الضغط المقاوم بنستخدم تقنية اسمها الكي الكلوي أو رينال دينيرفيشن، ودي بتقطع الإشارات العصبية للكلى وبتساعد في نزول الضغط. لكبار السن 65 ل 80 سنة مستوى الضغط بيكون أعلى شوية 130 ل 139 انقباضي، وده عشان عوامل كتير مرتبطة بسنهم. قراية 130 على 80 هي الفرصة الذهبية وهدية كبيرة من جسمك عشان تبدأ الإصلاح قبل فوات الأوان. هي مش حكم ببداية المرض المزمن، بل دعوة عشان تغير طبق أكلك ولبس حذاء الرياضة والابتعاد عن التوتر والهوس بالقياسات المنزلية المتكررة. الوعي المبكر هو الفرق بين شيخوخة صحية مليئة بالنشاط وشيخوخة نقضيها بين جدران المستشفيات بسبب القاتل الصامت. ضغطك في إيدك والقرار يبدأ الآن.